ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا جدا. كل سنة وانتم طيبين. خلاص رمضان كده يعني خلاص معادش فيه غير حوالي يومين 3 وخلاص بعدها هيدخل علينا العيد. كل سنة وانتم طيبين ويا رب تكون ايام سعيدة علينا يا رب. دي طبعا جولة كده بسيطة من أجواء رمضان الجميلة وأجواء العيد وكمان الأنوار الجميلة كده اللي بنحطها في رمضان وفي العيد والمفارش الحلوة الرمضانية والحاجات الجميلة دي. طبعا كده حبيت أشارك معاكم اللحظة الجميلة دي. اتفرجوا كده معايا على الأجواء الحلوة دي والشوارع الجميلة وشارع الفوانيس الرهيب بجد. الشارع حلو قوي وكمان استمتاع كده في كل الألعاب وفي كل الأنوار وكمان في فروع كتير نور كده وأشكال حلوة والمكان تحفة قوي. طبعا دي جولة كده بسيطة كده علشان حبايبنا الحلوين اللي بيتفرجوا علينا دلوقتي. حبيت افرجكم طبعا على الاجواء الحلوة دي وحبيت اوريكم الفوانيس الجامدة اللي انتوا شايفينها دي والانوار. بصوا بقى يعني حاجة كده عظمة. طبعا ما ننساش نصلي على رسول الله. ده طبعا العصافير الجميلة شايفين عصافير الحمام. بصوا بقى جو حلو قوي وكمان بيخلي مودك حلو قوي. تعالوا متخليناش ننسى بقى ان احنا نصلي على رسول الله ونقول اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. وتحطي اللايك الجميل بتاعك اللي دايما بيشجعني ومتبخليش عليا باللايك الجميل بتاعك. وما تنسيش كمان تسيبي كومنت كده حلو زيك علشان تشجعيني اكتر واكتر. ولو انت جديدة واول مرة تشوفيني اتمنى ان انت تنوري عيلتي الجميلة وتدوسي على كلمة اشتراك باللون الأحمر وتشتركي معايا في القناة علشان تشوفي الفيديوهات الحلوة اللي أنا بنزلها ويوصلك إشعار بكل فيديو بنزله. تعالوا بقى شايفين الجمال والطعامة والحلاوة دي والسوق الشوارع حلوة. كل حاجة فيها أجواءها كل حاجة فيها جميلة الفوانيس الأنوار. عايزة اقول لكم كمان حتى يعني كل حاجة في الشارع بتدي حاجة حلوة ولمسة حلوة لرمضان والأجواء رمضان وكل حاجة. وده طبعا رمضان يعني شهر حلو قوي كلنا بنستناه كده من السنة للسنة. شهر الخير وطبعا شهر بجد عظيم جدا وبنصوم فيه الشهر كامل وبجد حاجة كده من نعم ربنا علينا. فطبعا دي حاجة سبحان الله للمسلمين كده ربنا يعني دايما مخلي ديننا يسر على طول وكل حاجة فيها حلوة. فدي طبعا ايه اجواء كده بسيطة حبيت ان انا اوريها لكم واشاركها معاكم. طبعا كده وصلنا لنهاية الفيديو. لو عجبك الفيديو اعملي لايك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومع السلامة.